ستحيا من جديد كما مبين اليوم. شنغال ستبقى سامدة وتنبت من جديد بسواعدنا وبمساعدة الأصدقاء وأهلا بالحضور الكريم. شنغال ورابي شنغال دي ميني سربلن شنغال دي سوي آوابي باريكاريا مو هوالا. والآن الأستاذ أمين الفنش ممثل محافظ نينوى فليتفضل لإلقاء كلمته مشكورا. نها أمو دقل بيفا برز أمين فنش بلا كلمة بيفا خبش. بسم الله الرحمن الرحيم. سعادة السفير الفرنسي المحترم، السادة أعضاء الوفد المرافق المحترمين، القيادات الأمنية، قادة وضباط ومراتب ومنتسبين، القيادات الإدارية والصحية، الشيوخ الأفاضل الوجهاء، السلام عليكم جميعا ورحمة الله وبركاته. من دواعي السرور والفرح بهذا اليوم المبارك أنابنا سيادة المحافظ المحترم الفريق نجم الجبوري محافظ نينوى بالنيابة عنه بالحضور والمساهمة في هذه الفعالية المباركة. الجميع يتأمل وينشد باستقرار هذا القضاء المنكوب الذي تعرض له من قبل الزمر الإرهابية اللعينة. وما هذه المبادرة المباركة من قبل دولة فرنسا الصديقة المتمثلة بسعادة السفير والوفد المرافق له، إلا أنها خطوة جبارة ومبادرة مشرقة من أجل إعادة الاستقرار إلى هذا القضاء وإعادة النازحين الذين هم الآن أكثر من 80% من سكان هذا القضاء يقطنون المخيمات في أغلب أرجاء محافظات العراق. وما هذه الخطوة إلا هي نادرة وفريدة وليس بغريبة على الدولة الفرنسية والسفارة الفرنسية التي قدمت ما قدمت لجميع أرجاء محافظة نينوى والمحافظات المحررة من زمر داعش الإرهابية. عليه نحن كحكومة محلية وإدارة محلية في قضاء سنجار نثمن ونشكر باسم الأهالي والساكنين المخيمات الجهود الجبارة وهذه المبادرة من قبل دولة فرنسا المتمثلة بسعادة السفير. نكرر شكرنا وتقديرنا العالي وأملنا تقديم المزيد. واليوم نشارك في حجر الأساس للمستشفى المفتوح من قبل فرنسا في قضاء سنجار، ونأمل إن شاء الله يتكامل في الوقت السريع والقريب ليصل إلى حد 100 سرير. هذا المستشفى ركيزة أساسية في إعادة الاستقرار من كل النواحي. هذا المستشفى يخدم ليست قضاء سنجار فقط وإنما جميع المناطق المحيطة به، وهم بأمس الحاجة إلى هذه الخدمات من أجل وضع الخطوة الأولى والاستقرار إن شاء الله والازدهار يعم هذا القضاء. ودعائنا للجميع إن شاء الله أن يعودوا إلى ديارهم مرفوعي الرأس حافظي الكرامة ومن الله التوفيق. أمين الفنش المعماري مستشار محافظ نينوى. السلام عليكم. والآن مع الأستاذ برونو أوبرت السفير الفرنسي في العراق فليتفضل لإلقاء كلمته مشكورا. ونها أمو سيد برون أوبرت السفير الفرنسي العراقي بلا كرمك. الأصدقاء الأعزاء مساء الخير.
السلام عليكم جميعا. وبإذنكم سأنتقل للغة الفرنسية إلى لغة فرنسا، وهي لغة الدولة الصديقة لكم. Chers amis, Monsieur le représentant du gouverneur de Ninive, Messieurs le représentant des forces armées, ministre de la Santé, Mesdames et Messieurs les représentants des populations, أصدقائي الأعزاء، السادة الحضور، السيد ممثل محافظ نينوى، القادة الأمنيين، مدير صحة نينوى. je voulais vous dire que c'est un moment pour nous, pour moi particulièrement, c'est un moment important et émouvant aujourd'hui. حدث اليوم يعتبر لحظة مهمة جدا، لحظة بارزة. C'est une étape importante dans la réalisation d'un projet majeur qui engage la France aux côtés de ses amis irakiens pour la population du Sinjar. لحظة مهمة لإنجاز مشروع مهم وعظيم من قبل الحكومة الفرنسية لصالح أهل سنجار. Donc c'est d'abord un signe de solidarité à l'égard des populations irakiennes. وهو أيضا رسالة للتضامن مع الشعب العراقي. Solidarité à l'égard des populations du Sinjar, رسالة للتضامن كذلك مع شعب سنجار à la mesure des souffrances qu'elles ont endurées, مقارنة بالألم الذي عانوه. des souffrances qui sont une atteinte à l'honneur des populations du Sinjar, ألم المعاناة الذي أيضا يعتبر بمثابة شرف كذلك لهذا الشعب، qui sont une atteinte à l'honneur de tous les Irakiens, وكذلك يمثل كذلك شرف بالنسبة لجميع العراقيين، et qui sont une atteinte à l'honneur de l'humanité. وكذلك للإنسانية جمعاء. Et à ce titre, nous partageons les mêmes valeurs, nous avons un combat commun. ضمن هذا الإطار نتشارك جميعا ذات القيم. La solidarité qui a vu la France se battre aux côtés de l'Irak contre Daesh, تضامن فرنسا من خلال وقوفها إلى جانب العراق في الحرب ضد تنظيم داعش elle se poursuit مستمر dans la construction de la paix في مسألة بناء السلام au bénéfice des populations, لصالح الشعوب، ce qui passe par la provision des services pour les personnes, pour les والذي familles, pour les femmes, pour les enfants. يمر بمرحلة تقديم الخدمات الأساسية للمواطنين، للناس، للأطفال وللنساء. Cette solidarité ne serait pas possible sans un vrai partenariat. هذا التضامن لا يمكن تحقيقه إلا بوجود شراكة حقيقية. Et c'est ce qui se donne à voir aujourd'hui à travers la conception et la mise en œuvre de ce projet. Un véritable partenariat. وهذا ما يتضح جليا من خلال بدء المرحلة الأولى من هذا المشروع، هذا التضامن والشراكة الحقيقية الصادقة. Un partenariat entre Français, شراكة بين الفرنسيين، un partenariat entre Irakiens, وشراكة بين العراقيين، un partenariat entre Français et Irakiens. وشراكة بين العراقيين والفرنسيين. Du côté français, nous sommes venus من الجانب الفرنسي جئنا اليوم avec le représentant, l'ambassadeur Chevalier, qui représente le centre de crise, notre ministère des Affaires étrangères, مع سعادة السفير السيد إيريك شوفاليه، مدير دائرة إدارة الأزمات في وزارة الخارجية وممثلا عنها، qui est l'opérateur de toute l'aide que nous apportons déjà depuis des années aux populations du Sinjar. وهو المشرف والمشغل الرئيسي لكافة عمليات المساعدة التي تقدم هنا في سنجار ومناطق أخرى. Aide qui touche la santé, comme aujourd'hui, مساعدات في قطاع الصحة مثل ما نشهد اليوم، l'éducation, le soutien aux écoles, وكذلك التعليم من خلال دعم المدارس، la distribution d'eau, وكذلك المياه، le déminage, وإزالة المواد المتفجرة، et le soutien aux populations qui se trouvent encore dans les camps déplacés. وكذلك المساعدات الخاصة بالنازحين الذين لا يزالون في مخيمات النزوح. Tout cela en vue de conditions dignes, propices au retour des populations. وكل هذا هو ضمن إطار تقديم مساعدات بكرامة لكافة الناس المعنيين. Dans nos délégations se trouve également le président de la chaîne de l'espoir, le docteur Chesson, ضمن الوفد يتواجد السيد مدير منظمة سلسلة الأمل دكتور شيسون، avec son équipe, وكذلك فريق المرافق، et qui est lui l'opérateur de ce projet. وهو المشغل الرئيسي لهذا المشروع. Le docteur Chesson, avec son organisation, avec son association, la chaîne de l'espoir, a construit des hôpitaux de cette importance ailleurs. الدكتور شيسون من خلال منظمته ومن خلال المبادرة التي يقوم بها قاموا بالإشراف على عدد كبير من المستشفيات من خلال بنائها وتنظيمها. Et puis comme vous le savez, la décision de créer cet hôpital
est une décision de notre chef de l'État. ومثل ما تعرفون قرار بناء مستشفى من هذا النوع هو قرار لرئيس الجمهورية الفرنسية En réponse à une idée, à une proposition de Nadia Mourad. استجابة لمقترح من السيدة نادية مراد. Et du côté irakien, فيما يخص الجانب العراقي le partenariat englobe Nadia's Initiative, l'organisation de Nadia, هذه الشراكة تجمع مبادرة السيدة نادية مراد le soutien des autorités locales, ودعم السلطات المحلية le soutien à la participation active du gouvernorat de Ninive à travers notamment la direction de la santé, ومشاركة بارزة لحكومة نينوى ممثلة بقسم الصحة مدير صحة نينوى et bien évidemment le gouvernement fédéral à Bagdad, particulièrement le ministère de la Santé. وكذلك الحكومة الفيدرالية ممثلة بوزارة الصحة العراقية. Et donc c'est ce partenariat هذه الشراكات qui est aujourd'hui en œuvre et que nous célébrons التي تستمر في عملها اليوم وبارزة et qui va permettre la construction dans un délai de 1 an et demi, je parle sous le contrôle des spécialistes qui vous en parleront plus précisément. سوف تسمح لنا أو توفر لنا إمكانية بناء هذا المستشفى خلال سنة ونصف في ظروف مثالية وأنا كنت في نقاش مع السادة المعنيين. De cet hôpital qui pourra répondre aux besoins pressants des populations. هذه المشفى سوف تكون استجابة لكافة احتياجات شعب المدينة. Mais pour que tout cela soit vraiment possible, حتى نتمكن من توفير كل الظروف الملائمة لهذا المشروع. il faut aussi que l'environnement politique et moral soit favorable. المعنويات وكذلك المناخ السياسي هو أيضا له دور في هذه القضية. Et à cet égard, nous saluons l'accord récent qui est intervenu au sujet du Sinjar entre le gouvernement fédéral et le gouvernement de la zone autonome kurde. من خلال هذه المناسبة أود أن أحيي الاتفاق الخاص بإدارة الشؤون في مدينة سنجار الموقع بين الحكومة المركزية وكذلك حكومة الإقليم. Et nous formons le vœu que cet accord soit mis en œuvre concrètement, rapidement. ونحن نرجو أن يتم تنفيذ هذا الاتفاق بشكل ملموس وبشكل سريع. Au bénéfice des populations du Sinjar لصالح شعب سنجار qui méritent la paix, الذي يستحق السلام. qui méritent le développement, الذي يستحق التطوير. ce qui signifie l'éducation, la santé pour ses enfants. هذا يعني التعليم وكذلك تأهيل وتربية الأطفال. Et aussi la sécurité et la confiance, par-dessus tout. وكذلك الأمن والثقة. Je vous remercie. شكرا جزيلا. والآن الأستاذ إيريك شيفالير مدير مركز الأزمات والمساعدات الفرنسية فليتفضل ليلقى كلمته مشكورا. Bonjour à toutes et tous. أسعدتم صباحا. Monsieur le représentant du gouverneur, représentant des différentes autorités irakiennes, السيد ممثل محافظ نينوى وكذلك ممثلي باقي الهيئات الإدارية العراقية. mon cher Bruno, صديقي سعادة السفير برونو ويبير. Eric, Abid, qui est venu avec nous pour ce très beau moment. Je suis très heureux d'être avec vous aujourd'hui, vraiment très heureux. دكتور إريك وكذلك السيد عابد ممثل عن مبادرة نادية مراد وأنا سعيد جدا بوجودهم اليوم. Je suis venu de Paris, je suis arrivé de Paris avec une délégation du ministère et puis nos amis partenaires pour vous apporter un message des autorités françaises à Paris. وصلت اليوم من باريس برفقة وفد كبير وفد يحمل رسالة من باريس موجهة إلى شعب سنجار. Comme l'a très bien dit notre ambassadeur, ici Bruno Aubert, à Paris les autorités françaises souhaitent vous apporter un message de solidarité, un message de respect et un message d'espoir. مثل ما أشارك سعادة السفير السيد برونو أوبير أن هنالك رسالة من الحكومة الفرنسية موجهة إلى شعب سنجار، رسالة تضامن، رسالة احترام وصداقة. Notre président de la République, notre ministre de l'Europe et des Affaires étrangères savent par quelle souffrance le peuple irakien est passé. يدرك السيد رئيس الجمهورية وكذلك السيد وزير أوروبا والشؤون الخارجية الآلام والهموم التي عانى منها أهل سنجار. Mais savent aussi la capacité du peuple irakien à faire face et à se tourner vers l'avenir. ويدركون كذلك قدرة الشعب العراقي على مواجهة الصعاب والمضي نحو المستقبل. Et tout cela est encore plus vrai pour le Sinjar. وهذا دليل واضح هنا لدينا في سنجار. Comme Bruno le signalait, tout ce projet vient d'une idée, d'une initiative de Nadia Mourad.
et d'Abid Chamdine, مثل ما أشار سعادة السفير، هذه المبادرة كانت في البداية فكرة من السيدة نادية مراد وكذلك السيد عابد، qui ont expliqué à notre président de la République ce qui s'était passé ici, mais aussi la volonté de se tourner vers l'avenir. اللذان شرحا للسيد الرئيس حجم المعاناة والألم الذي مر هنا في سنجار وكذلك إمكانية إنجاز هذا المشروع. Et notre président s'est engagé. والسيد الرئيس أبدأ التزامه بهذا الموضوع. Et ensuite, nous avons eu la chance de recevoir Nadia Mourad et Abid Chamdine au centre de crise du ministère de l'Europe et des Affaires étrangères, et nous avons commencé à lancer ce projet. بعد ذلك كانت لنا الفرصة لاستقبال السيد عابد وكذلك السيدة نادية مراد في مركز إدارة الأزمات في وزارة الخارجية للحديث على هذا الموضوع، وكانت هي اللحظة الأولى لانطلاق هذا المشروع. Et nous avons tout de suite dit qu'il faut 2 étapes. ومنذ البدء قلنا أنه هذا المشروع هو على مرحلتين. Une étape qui permette de répondre immédiatement aux besoins médicaux de la population. المرحلة الأولى تتضمن استجابة عاجلة وطارئة إلى الاحتياجات الطبية لأهالي المدينة. Et notamment aux besoins de chirurgie, à la possibilité de mener des opérations chirurgicales ici à Sinjar. وأيضا توفير آليات التدخل الجراحي في المشفى. Et donc, il a été décidé de mettre en place, grâce à la chaîne de l'espoir, cette unité chirurgicale qui fonctionne désormais et dans laquelle il y a des opérations qui se produisent ici, au centre de santé de Sinjar. لذلك قرر بالشراكة مع منظمة سلسلة الأمل تجهيز مركز الصحي في سنجار بقاطع خاص بعمليات التدخل الجراحي والمباشرة بهذه العمليات في أسرع وقت ممكن. Et nous avons vu une opération chirurgicale se dérouler ce matin, même ici, grâce à ce projet. وصباح هذا اليوم خلال زيارتنا شاهدنا إجراء عملية جراحية بشكل واضح خلال، وهذا دليل على تشغيل هذا المشروع بشكل صحيح. Et puis une deuxième étape, celle ici qui est symbolisée par ce tableau. أما المرحلة الثانية فهي واضحة وجلية أمامكم من خلال هذه اللوحة خلفي، qui est la création d'un nouvel hôpital وهو عملية بناء مستشفى جديد au meilleur standard, وفق مقاييس عالية جدا، qui fournira les meilleurs soins possibles والتي ستوفر خدمات ورعاية أفضل، et qui sera ici, en ces lieux mêmes, à la place où vous êtes assises et assis. سوف تكون هنا حيث أنتم جالسون بالضبط. Ce sont les deux composantes d'un même projet. لذا هذان الجزءان أو هذان المرحلتان هما بالضبط الشكل النهائي للمشروع الكامل. Et comme le disait très bien Bruno Aubert, tout cela n'est possible que si nous travaillons toutes et tous ensemble. وكما أشار صديقي سعادة السفير برونو أوبير، لا يمكننا تحقيق كل هذه المواضيع لولا التكاتف والعمل والشراكة سوية. Maintenant pour la construction, أما مرحلة البناء، mais encore de façon plus importante pour demain, pour que cet hôpital offre les services nécessaires à la population. وكذلك أهمية أن تدخل هذه المشفى قيد العمل والتنفيذ. Et je peux vous dire que je repartirai à Paris avec ce message d'espoir que nous apportons tous, qu'il est possible de quitter les horreurs de la guerre pour retourner vers les promesses d'avenir et de futur qui soient meilleurs. أود أن أؤكد لكم خلال عودتنا إلى باريس سوف ننقل رسالة محملة بالأمل، رسالة تشهد على الانتقال من مرحلة شهدت الحروب والمعارك إلى مرحلة البناء والسلام والاستقرار. Merci beaucoup. شكرا جزيلا. والآن الدكتور إيريك جيسون رئيس منظمة سلسلة الأمل الفرنسية، فليتفضل لإلقاء كلمته مشكورا. Chers amis, أصدقائي، Vos Excellences سعادة السفير، de Ninive, de Sinjar, السيد ممثل محافظ نينوى وكذلك السلطات المحلية في مدينة سنجار، Monsieur l'ambassadeur, سعادة السفير، mon cher Eric, صديقي إيريك، mon cher Abid, وكذلك صديقي عبد، mes chers collègues, زملائي الأعزاء، Dr Lockman, ودكتور لقمان، Luc Iman,
الرجل المحظوظ docteur Dilshab. وكذلك دكتور دلشاد. Qu'est-ce que je suis heureux d'être ici. كم أنا سعيد بوجودي هنا. Alors, c'est pas le président d'une ONG qui va vous parler. سوف لن أتحدث بصفتي رئيس للمنظمة. C'est le chirurgien. سوف أتحدث بصفتي الطبيب الجراح. Je suis chirurgien cardiovasculaire à Paris. أنا جراح اختصاص قلب في باريس. Et avec mes amis, avec souvent l'aide du gouvernement français, nous avons construit des hôpitaux dans des conditions difficiles dans beaucoup d'endroits dans le monde. مع أصدقائي وبدعم من الحكومة الفرنسية تمكنا من بناء العديد من المشافي والمراكز الطبية في مناطق مختلفة من العالم. Alors, je voudrais vous parler de l'hôpital. أود أن أحدثكم عن المشفى. Pas de l'hôpital, de votre hôpital. ليس عن المشفى بشكل عام ولكن عن المشفى الخاص بكم. Si tout va bien, demain, nous allons signer un accord de coopération avec Monsieur l'ambassadeur et Monsieur le ministre de la Santé à Bagdad. إن مضت الأمور بشكل جيد يوم غد من الممكن أن نوقع على اتفاق بين سعادة سفير فرنسا وكذلك وزير الصحة في جمهورية العراق. Et j'espère vraiment que nous allons commencer à construire votre hôpital dès le début de l'année prochaine. حقيقة أتمنى أن نتمكن من البدء بعملية إنشاء هذه المستشفى في بداية شهر كانون الثاني 2021. Alors je voudrais vous dire quelques mots de votre hôpital. أود أن أقول بعض الكلمات عن المستشفى الخاص بكم. Nous avons beaucoup travaillé. عملنا كثيرا. Un dossier de 500 pages résume l'ensemble du projet médical, du projet architectural et des constantes techniques. ملف مؤلف من مئات الصفحات الخاص بالتفاصيل الفنية والتقنية والإدارية وأعمال البناء والأشغال. Cet hôpital sera aux normes occidentales. Et chose importante, et j'ai toujours pensé ça, cet hôpital sera beau. هذه المستشفى سوف تبنى وفق المعايير والمقاييس الغربية وهذه المستشفى أقولها لكم سوف تكون مستشفى جميلة جدا. La première tranche sera composée de 25 chambres, 31 places. المرحلة الأولى سوف تتضمن بناء 25 سرير و31 غرفة. Vous voyez, la représentation d'une de ces chambres, c'est exactement les mêmes que j'ai dans mon service à Paris. والصورة الآن أمامكم توضح أن التجهيزات التي سوف تحظى بها هذه المستشفى كتلك التي موجودة في المشفى الذي أعمل به في باريس. La majorité des chambres seront des chambres particulières. الجزء الأكبر من الغرف سوف تكون غرف مجهزة بمواصفات خاصة. L'unité chirurgicale sera composée de 4 blocs opératoires. الوحدة الجراحية سوف تتألف من 4 قطاعات للتدخل الجراحي. 4 blocs opératoires aux normes les plus modernes. 4 قطاعات مطابقة لأحدث المواصفات العالمية. Excusez-moi de rentrer dans les détails techniques, mais c'est important. أتأسف لدخولي في التفاصيل الفنية لكن هذا الموضوع مهم جدا. Parce que ce sont les gens de Sinjar, votre famille, qui allaient être opérés dans cet hôpital. لأن هذا المشفى سوف يستقبل أهالي سنجار أهاليكم وعوائلكم للعلاج في هذا المشفى. Ces blocs seront en pression positive. Pourquoi pression positive? C'est-à-dire que la poussière ne pourra pas rentrer. Et donc c'est un garant pour ne pas avoir d'infection. هذه القطاعات الجراحية سوف تحظى بحماية عالية وبشكل عالي جدا حتى مسألة إنه الأتربة لا تدخل إليها وإبعاد مسألة نقل العدوى. Dans ce bloc, on pourra pratiquer la célioscopie. ومن خلال هذه الغرف الجراحية بإمكاننا أن نتعامل ضمن آلية الناظور الخاص
بالمعدة، c'est-à-dire de pouvoir opérer sans ouvrir le ventre uniquement avec une caméra. أي بإمكاننا إجراء عملية جراحية من خلال الناظور من دون استخدام الأدوات الحادة. Dans votre hôpital, il y aura également une banque du sang qui est fondamentale pour toutes les urgences, pour les femmes enceintes. وسوف يكون هنالك مركز خاص بالحالات الطارئة للأطفال وكذلك للحالات الولادية. Il y aura également un service de gynécologie obstétrique avec 2 salles d'accouchement. وسوف تكون هنالك شعبة خاصة بالنساء تحتوي على قطاعين للتوليد. Il y aura un service de radiologie, سوف تكون هنالك أيضا قسم خاص بالأشعة، laboratoire مختبرات، et l'ensemble des services stérilisation permettant de faire fonctionner cet hôpital. ومجموعة أيضا من الخدمات الملحقة من ضمنها خدمات التعقيم لتشغيل هذه المشفى بشكل كامل. J'insiste sur le fait que cet hôpital respectera les normes environnementales indispensables pour le futur de Sinjar. أؤكد على قضية أن هذه المستشفى سوف تتمتع بمواصفات عالمية وكذلك سوف تحترم الضوابط البيئية المستخدمة والمعتمدة. Bien sûr, il y aura aussi une centrale pour traiter les déchets. وكذلك سوف يكون هنالك مركز لمعالجة النفايات. Alors, je ne vais pas continuer trop longtemps, mais je pourrais vous parler pendant des heures de votre hôpital, car nous avons beaucoup travaillé et je pense que cet hôpital sera totalement adapté aux besoins de Sinjar. لا أود أن أفصل كثيرا في الحديث، لو وددت أن أتحدث بشكل دقيق عن خدمات المستشفى سوف أحتاج لساعات، لكن ما أود أن أقول بأن هذا المستشفى سوف يكون مثالي جدا ويتكيف مع كافة احتياجات أهالي المدينة في المراحل القادمة. Je vous demande de me croire. أرجو منكم أن تصدقوني. Construire un hôpital est extrêmement difficile, عملية بناء مستشفى هي عملية صعبة جدا extrêmement long, وطويلة جدا، mais c'est un symbole absolument extraordinaire. لكن تمثل رمزية عالية جدا واستثنائية. C'est un symbole d'espoir. رمز للأمل. Et je pense que c'est probablement une des plus belles choses que nous pourrions faire ensemble. وأعتقد هذه واحدة من أجمل الأشياء التي بإمكاننا القيام بها سوية. Je voudrais vous remercier tous. أود أن أشكركم جميعا. Bien sûr le gouvernement français. بالتأكيد الحكومة الفرنسية. Bien sûr Nadia Initiative. وبالتأكيد منظمة نادية مراد. Les autorités de Ninive. سلطات مدينة نينوى. Les autorités de Sinjar. السلطات المحلية في مدينة سنجار. Parce que tous ensemble, لأننا معا سوية. nous allons commencer ce travail, j'espère, en début d'année. أأمل أن نبدأ بهذا المشروع والعمل في بداية العام القادم. Probablement, ce sera un travail pour 1 an et demi. تقديريا سوف يكون هذا العمل لمدة عام ونصف. Mais sans vous tous, ce sera impossible. لكن من دونكم جميعا سوف يكون هذا المشروع مستحيل. Merci de votre accueil. شكرا جزيلا على حفاوة الاستقبال. Je reviendrai souvent pour suivre le chantier avec les équipes. بالتأكيد سوف أكرر زياراتي لمتابعة ميدان العمل. Je suis à votre disposition. أنا رهن إشارتكم. N'hésitez pas à m'appeler. لا تترددوا في الاتصال بي. Mais vous pouvez être sûr que je n'hésiterai pas à vous appeler lorsqu'il y aura des problèmes, parce que sans vous, on ne pourra pas les résoudre. وتأكدوا بأنني لن أتردد في التواصل معكم في حال وجود أي مشكلة، لأنني لا أستطيع أن أستغني عنكم. Merci à tous. شكرا جزيلا جميعا. مستشفى نادية قوتي رأس في مشروعي جميج نادية قوت رئيس فرنسي تقريبا سالوني بقو بس نحو جزء بيبوان قوتيز هم إعادكم مشروع وقت تبع إجبار مشروع مديم دي بقنا مرحلة بري إجبار خدمات الشنغال نبون عمليات البسيطة وكم هاتن قوكا
حالك ولادة بي أو بي حالك زايدة بي تشتكي وسايد شنقال شنابي لازم مبنى الأحفر بجمع قومان حالا بريب لاني مستشفى موجود هون شنقال الدكتور دلشاد وان موجرة جاهز بكن غرفة عمليات أو سالك ولادة مديدة شكرن أو كامل وينها أجهزة مجراني وشغلواني ماشية مرحلة دي وقوان قوتي مستشفى نوع أم قد ممنونين إيش فرنسا رئيس فرنسي و سفير فرنسي تخسير نقر البيدري إيريك حكومة فرنسي مرة سكين يج روجا بريدة روجا أنا جيت شو ويدري رسالة بسراسي هشتوان السرقة زيارة مرة سكينة تخسير ناقن الهمو عالية أنا بس الآلية في مستشفى في مستشفى وقت برج بر وكما قلتي في مسألة كورونا وان هاد تنسيق بالي حكومة عراقي ردسي وزير الصحة بدلينا لازم موافقات الرسمي مع إجباوان آنيبانهم حكومة فرنسي تخسير نكر رئيس بقر حتى نجيب سفير العراقي بالي في مستشفى ومشاريع ديجي بري في مشروع مقابرة فريق مقابرة دولي تشبوي السفير الفرنسي الأمم المتحدة يكشف بريبو سروي موضوع مرة شغلي وبريطانيا وأمريكا تنسيق تشجرن هدانك أو قرار دركت وفريق دولي تشجرن دوران مرحلة دي هاتن سرالية في مستشفى ومشاريع شنقال وقت ما دست في قريت قوتن رسالة كشتو قالك جهة إنه شنقال منطقة يقني قاري بشغل إنه من هذا ما قارينا شركة قاري خلق قاري مشروع قل تشيب أف سبب كشواني دريسي بوها قناجيا إذا مشروع ناتشيكال بيدري دا مجالش خلق ديجي ربقا وتشجيعيش من هذا الدول يرى كUNDP إدي تشيبكن أو جبين مشروعنا بيدري تشيبكن غير آلية الصحة مشروعني دي عملية شغل إد آبي إد زراعة إدي أزبهركم هونجي زانبن تشتش غير آلية دوليش نادية بتخسير ناقة وسلافت خوا الدهنة وهموا و مقلقة كيف نيروم الفيدرينا في مشروعي قشتي وين مرحلة اتفاقين بواقعين وحجر أساسي روم داينين وهكا خدت عاصمة لك ريقنا ويدس بيقا نقل جديد سياسي أسبوع جديد باقي قارم بين اللي موقعي بشغل ومشروع بريفاتشا جارة قدي ونمو بخير هادين وقال لك ممنونش حكومة فرنسيش من هذا ما دي مرات شغله أو مشروعي بريفاتشا تصاميم شكلنا على ميزانية مسؤول كا أو دكتورة وين هو بيفتي سر مشروعه تشتمل دستي ويدا أو هم يبريفات با قال لك بخير هادين وسكر